كنستنكروا هذه المسائل هذه، وعندنا طرق اخرى تاع، الحمد لله تمام، طرق اخرى. عارفين اللي كاين وعارفين اللي جاي. احنا اساسا المشاكل الكلمة لا، لان احنا اصلا عندنا موقف من الاحزاب السياسية بصفة عامة، موقف اللي هو كنستنكروا السياسة ديال الاحزاب السياسية، لانها اصلا كنشوفوا وخصوصا الاقليم ديال السوزاك ما عندهاش فعالية الاحزاب السياسية. هذا ماشي الحزبية كذلك ما كتقوم بدورها. لا، حنا بوجهه حتى من ناحية البرنامج ديالها وايديولوجيات ديال الاحزاب، كنشوف بانها كتتنافى مع اصلا المبادئ. على اي، حنايا كممثلين ديال الحكومة، وعلى اساس ان هذا الحزب جزء من الحكومة ديال الحكومه، خصني ندير معك شي محاضرة. فعلا هو راه شي النقاش كنا دخلنا، غادي ندخلوا واحد النقاش اخرى ونتناقشوا. اياه. لانه حنا مجاهدين خايضين واحد المعركة نضاليه رافعين فيها مجموعة من المطالب اللي هي مطالب نقابيه محضة ومشروعه كتمثل حقنا في التشغيل. ما يمكنش، انا راه كل واحد شنو هز. اي، من طبيعة الحال. اسمع لي، كل واحد شنو هز. دابا كنهضر مع واحد عنده 35 عام ديال النضال، ياك؟ واليوم زعيم ديال الحزب، واخا، وكتجي كتقول له ما كنثيق في حتى شي حزب سياسي، واخا، ودابا كترفع لي هذا الملف. اسمعني. انا نقول لك. لا، اسمعني، وكترفع لي هذا الملف غير باش تكون متناغم ومنسجم مع راسك. الا رفعتيه ليا، هي عندك شي شوية ديال الامل هكذا انني نحاول ندير شي حاجة. من طبيعة الحال. انا راه حزب. ولكن انت كتقول ما كتثق حتى شي حزب. في المطاف انت راه ممثل، كتمثل الحكومه. واخا. كتمثل الحكومه. ولكن كنمثل الحكومة على عاتقك. غير باش نوضح بان ما خصك تكون منطقي مع راسك. نحضر عندهم مسؤولية. شحال عندكم من واحد؟ حنا 100 107 107. 107 من اي فئة؟ من فئة 2014 2013. يعني مجازين. كاين 2012 2013 وكاين 2013 2014. هاد البروموات الاثنين كيعانوا من مشكل انهم دخلوا كانوا كيطالبوا بالتشغيل، وسميتو الحل البديل ديال التشغيل هو بطاقة الانعاش. على مرور السنوات كان اي سميتو اي برومو جا كيجي كيدفع الملفات ديالو وكيستجبوا المطالب ديالو. 2012 دخلت على اساس انها كطالب بالشغل، يعني توقفت الدعم ديال بطائق الانعاش على اساس ان 2012، ودخلوا في معتصم دام عام، ولكن 2013 حتى هي داخله في اشكال نضالية اللي هي فين هو الملف ديالك؟ فيه هادشي. ومرافق كذلك راينا بالاحزاب السياسية. يعسوا من جميع. كنبغى نتناقشوا مع الاستاذ، ولكن راه صافي. صافي. تشكركم.